السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم البطبوط او البوشيار كيف ما كتقولوا ليه. المهم ها هو الطحين، عندي زلافه ديال spécial او الفينو وال force كيف ما كتشوفوا، عندي الخميره بلديه ها هي، عندي الخميره فورية، عندي الملحة، عندي الماء كيف ما كتشوفوا شوية يكون دافي، وعندي الدقيق ديال القمح ديال العروبية، زعما ديال القمح العادي مطحون ومصوب كيف ما كتشوفوا. ها هو غندير بالقمح وغندير بهذا ان شاء الله. بسم الله وعلى بركة الله. غندير شوية الملحة ها هي، غندير شوية هنا ثاني باش حيت غنخلطهم بجوج بيهم. خميره بلديه ها هي، وها هي كيف ما كتشوفوا هنا ثاني درت. دابا غندير خميره فورية. بسم الله. شوفي ونبدا نخلط بشوية بشوية حتى كتجمع ليا العجينة ديالي. المهم ها هي نخلط الاخر كما كتشوفوا، هذا هو ديال القمح، ها هو كنخلط فيه. ملي غندلكهم نجمعهم ونرجع لكم. متخافوش منهم واخا يبقاو شوية مرخوفين ماشي مشكل، هو السر ديالو هو كيكون مرخوف مزيان، كيكون مرخوف مزيان مزيان باش يجي مبوق بحال هكاك، باش يجي مبوق هذوك النفاخات فيه زوينين. ايوا شنو كاين كيف ما كتشوفوا ها هو دابا شتي كي كيكون طري، وها هو الطريقة ديالو كيفاش كاينه. هادشي كيكون مرخوف. دابا نخليوه على جنب. هذا ها هو ديال القمح، شتي ها نخليوه دابا على ما يخمر شوية صافي نخبزوه ان شاء الله. دابا غنغطيه. متخليش يدخل ليه البرد، ضروري خصك تغطيه مزيان باش ما يدخلش ليه البرد. ها هو على جنب ومن بعد نجي نكرسو كيف ما كتشوفوا. تبارك الله تفاعلات. انا دابا غنبدا ندير ها هي كيف ما شفتوا، ها هي ديال القمح حتى هي شفتيها. كيف ما كتشوفوا ها هو دابا كيتخليه حتى كيطيب من تحت ومن بعد تقلبيه. هانتي شفتي كيجي، شفتي هانتي هذا ديال القمح وهذا ديال الفينو كيف ما كتشوفوا. نكمل نعاود ندخل عندكم. ها هما كيف ما كتشوفوا ها طيب على خاطرو. ها هو انا فين كنغرسو وش جابك قل لي وش جابك من مدة سكرت بابك، راح الوقت فاتك ما عاد غيابك يعني. وش جابك قل لي وش جابك من مدة سكرت بابك، راح الوقت فاتك ما عاد غيابك يعني. وإيش خطرها سيب العين تسمرها، تعقل. تقبع ظهر وتجرها، جايني تو تبي حنيني. راح بقسميته غلاك للماضي عديته، نحلف لك ناسي ونسيته، ما دماك.